Hi للجميع، مرحبا بكم في قناة Learn with جيجا. Hi للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. في هذا الفيديو حبيت نبارطاجي معكم هاد البلاصة الشابة بزاف تاع الطبيعة لمحبين هاد الاماكن. طبيعة، مكان رائع جدا. بمناسبة العيد نقول لكم صحة عيدكم مبروك، ان شاء الله عقبتوه بالصحة والهناء. راح نولي ندير لكم فيديوهات. اسف كنت مشغولة بزاف على بها مانيش ننزل فيديوهات، mais راح نولي بقوة. ما عليكم الا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، وشكرا على les abonnés اللي جاو جدد على هذه القناة، مرحبا بكم، وشكرا على تعليقاتكم الرائعة، وشكرا كراكم تتبعوني في كل مواقع، في التيك توك وسناب شات والانستغرام. يعطيكم الصحة، تلاقاو في فيديوهات جديدة. صحة عيدكم.